الصلاة والسلام عليك يا خواجہ غریب نواز معین الدین চিশতি রাহমাতুল্লাহ আলাইহি الصلاة والسلام عليك يا মহান মুর্শিদ আউলিয়া أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما